Hallo meine lieben Freunde auf unserem YouTube-Kanal Deutsch mit Wir. أهلا بكم أصدقائنا على قناتنا على اليوتيوب Deutsch mit Wir. هديكم النهاردة عبارات انت ممكن تستخدمها في أي محل انت بتشتري لنفسك حاجات باللغة الألمانية وطبعا الترجمة بالعربي. يلا بينا. طبعا أول ما بتدخل المحل اللي بيبيع هيقابلك هيقولك كيف حالك Wie geht es Ihnen؟ وبعد كده هيسألك أيمكنني مساعدتك Kann ich Ihnen helfen؟ بعد كده تشاور له على المنتج اللي انت عايز تشتريه وتقول له Ich möchte dieses Produkt kaufen. وإيه هي الأحجام المتوفرة؟ Welche Größen sind verfügbar؟ لو عايز تسأل على لون معين Haben Sie dieses Produkt in Rot؟ هل لديكم من المنتج ده اللون الأحمر؟ لو عايز تسأل عن السعر Wie viel kostet dieses Produkt؟ طيب لو السؤال عن طريقة الدفع لو انت عايز تدفع ببطاقة الائتمان Kann ich mit Kreditkarte bezahlen؟ طيب انتوا عندكم خدمة توصيل البضائع Können Sie die Ware liefern؟ طيب لو المنتج ما عجبنيش انا ممكن ارجعه تقولها ازاي؟ Kann ich das Produkt zurückgehen wenn es mir nicht gefällt؟ وفي الاخر وانت خارج من المحل تقول Vielen Dank شكرا جزيلا. خلصنا كده النهاردة. لو عجبك الدرس دوس لايك وشير الفيديو عشان غيرك يستفيد، ولو لسه ما اشتركتش معنا في القناة اشترك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد احنا بنقدمه. تشوس.